السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ معلش انا التليفون عندي عطلان. عطلان يعني وحش، يعني مش عارفة اقول ايه، بس مش عارفة اصلحه، فمش عارفة اصور ولا حتى عندي بتاعت الصور خالص، ولا ده اي كلام، يعني الصور دي اللي بصور اي كلام. بس انا عشان عارفاكم منكم عليا وخلاص، مش مشكلة بقى. لو اي حاجة هتشوفوها هتقولوا زي بعض، مش مشكلة. دي اولا. ثانيا، انا حتى الاضاءة اللي كنت بضيء بيها آه، فيها ظروف برضك. اللي انا عايزه اعرفه ان انا بقالي يلا يمكن انا مثالي اكتر من سنه، يعني اكتر من سنه. يعني انا لو دخلت على الفيديوهات بتاعتي هتلاقيها كلها كلام محترم، كلام عاقل، كلام كله كويس، يعني كلام انا مش قادره اقول يعني كلام صح، يعني ممكن انتوا اللي تقولوها كده مش انا. انا لسه 481. طب ازاي من سنه؟ يعني انا لما كل ما اطلع اقول يا جماعه انا عايزه الاشتراك، محتاجاه يعني. مش عارفه اقول ايه يعني. افهموا انتوا بقى. يعني انا كنت عايزه الاشتراك ومحتاجه الاشتراك وعشان حتى بس الالف اجيب بيه حتى اللي اسمه درعي ده ولا اسمه ايه، عشان اقدر اجيب تليفون، يعني اقدر اجيب يعني حق. اه طب اقول ايه؟ يعني انا مش عارفه اتكلم، يعني مش عارفه اتكلم، مش عارفه اوضح اللي انا عايزاه اقوله صح. بس اللي انا بقوله ان انا آه ما خدتش حقي. لا، ما خدتش حقي منكم. ان انا 481 من سنه ونص، حرام. يعني حتى ده انا حتى لو بطلع اضحك بس واقفل البتاع كنت هاخد اكتر من كده. لو بقول ها وبقفل بس. لكن انا اتكلمت على كل شيء انا شايفاه حواليا، بتكلم عليكم، معاكم، وبحكي لكم. اي حاجات صغيره بلاقيها اترفعت قوي، والمشاهدات بتبقى صعبه كتير وصعب وعلى الفاضي. يعني ايه واحد مثلا دخل ياخد مش عارفه طبق، مش عارفه كشري، مش عارفه ايه اللي حصل فيه، ايه يعني، ايه جرى، يعني ايه خد مش عارفه ايه وخد ايه وخد إيه؟ ليه يعني انا مثالي ان انا ما المفروض ان انا كنت اخد حقي اكتر من كده شويه. ده المفروض يعني ان انا ماشيه كويس يعني. مش مش عارفه افهمكم ازاي، بس انا يعني آه، يعني حباكوا. والله انا حابه، وحابه كل انسان بيكتب لي كلمه انا عارفه ان هو آه، حابب شغلي، حابب يعني حابب ان هو يسمعني. حتى لا يعني الانسان ما حتى ما بيحب بني ادم، او واحده بتحب صديقه ليها بتتكلم حتى لو قالت اي حاجه بتسمعها. انا هي مش شايفه النهارده، مش شايفه خالص. فانا عايزه اقول يعني ايه، يعني ليه الحاجات البسيطه قوي تطلع وترن وتعمل دوشه وتعمل ضجه في حاجات هايفه، حاجات مش عارفه ايه، يعني ايه واحد مش عارفه راح يجيب كشري ما اعرفش بقى ايه ملياردير، واحد مش عارفه متجوز بنت شويه مريضه طيبه بقت بقى مش عارفه ايه. لا يعني ادي كل حق حقه. يعني انا بقول انا بطلع يا جماعه عشان انا آه آه انا حباكوا، وحابه شغلي معاكوا، ويعني وحابه ان اقعد معاك. انا حاسه يعني بعد ما بخلص بلاقيه كويس، بلاقيكم كويسين، بلاقيه بتكلم مع حد، بلاقي مردات حلوه. اللي بيكتب لي بيقول لي انت يعني احنا حابينك، احنا اللي بيكتبوا لي يعني احنا حابينك، احنا اللي عشان اللي عشان عارفين ان انا اما بتكلم من القلب. ما ب... ما بقولش حاجه غلط، ما بقولش حاجه عبيطه. بتكلم بوجه الله، اللي جوايا جوايا بقوله لكم. حتى لو زعلانه من حد، حتى لو كده انا مش شايفه، بتشوفي لي المرايه. حتى لو في اي حاجه انا بحكيها لكم، ما بخبيش حاجه عنكم. انا شايفه حاجات كتير قوي في الدنيا قوي. هنقول بقى تتكلم على الغلا، ومش كل العالم اتكلمت على الغلا، كل العالم اتكلمت عن الحاجه الغاليه، الحاجه اللي مش عارفه الايه، الحاجه اللي تقطع الحاجه، ونقاطع اللحمه ونقاطع الفراخ ونقاطع.
مش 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 حكايه لانها حكيناها كتير، اتحكت كتير، اللي هو الحاجه الغاليه والحاجه الرخيصه. اللي انا بقوله بقى، انا بتكلم عن نفسي انا النهارده، مش بتكلم على بنت في مدرسه، مش بتكلم على الحامه، مش بتكلم، انا بتكلم على القتل اللي بقى ما بقاش حكايه، بقى ملهوش حكايه فعلا. ده بيقتل، ده بيتخانق، ده بيضرب، ليه؟ ليه؟ وعايزين رمضان يجي علينا واحنا واحنا يعني واحنا كويسين، وربنا ان شاء الله هيجيبه لنا واحنا كويسين ان شاء الله. اهو الزلزال جه امبارح، ما فيش حد في مصر اتجرح، حسب ما انا سمعت يعني ان بره مش عارفه حصل ايه وحصل ايه. مش ده حب ربنا لينا؟ مش ده ربنا بيحبنا؟ مش ده احنا وحشين مش مدين ربنا حقه؟ يا جماعه كل واحد كده يقعد مع نفسه 10 دقايق ويقفل عينيه كده ويقعد كده يحسبها، احسبوها، شوفوا احنا غلطانين في ايه. شوفوا يعني، مش عارفه اقول ايه، بس يعني شوفوا احنا غلطانين في ايه. شوفوا احنا نرجع لربنا. حد يقدر يرجع لربنا زي ما ربنا خلقه كده وزي سيدنا محمد؟ والله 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 وحياة عزة جلال الله، عزة جلالة الله وقدرته، انا حلمت بسيدنا محمد وشفت سيدنا محمد. صدقوني ما تصدقونيش، صدقوني ما صدقونيش، الله هو اللي عارف انا بكلامي جوايا. انا غفلت ثواني، شفت سيدنا محمد. والله ما بكذب، والله ما بكذب. قادر ربنا ما يخليني اصوم ولا اصلي ان كنت بكذب. انا شفته وانا في خيال نايمه كده شويه، شفته سيدنا محمد. الف صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. اني كنت زعلانه شويه، كنت زعلانه من العيال ومن الدنيا ومن التليفون بايظ وفي حاجات كتير كده متقلبه، مش عارفه، مش فاهماها. عايزه اقول طب ليه؟ طب ما انا بقى عملت ايه؟ كل اللي عملوا فيديوهات كويسين واشتغلوا وبقوا كويسين، وانا محتاجاهم. انا مش بقول لكم انا مش محتاجه لا، محتاجه الشغل، عايزه اشتغل. انا بقول عايزه اشتغل وانا قاعده ببيتي. ما تحكموش علي ان انا اخرج الشارع واشتغل، لا، انا عايزه اشتغل وانا قاعده معاكم، قاعده ببيتي، قاعده في وسط العيال. عايزه شغلي وانا قاعده في وسط عيالي، اجيب حاجتي، اجيب تليفوني، اجيب اي حاجه احنا عايزينها وانا قاعده في بيتي، ما خرجتش. زي اي حد، زي اي حد اللي انا شفته، واللي انا يعني مش عارفه، يعني مش عارفه يعني حتى اقول ايه، حتى الكلام من جوايا مش عارفاه يعني. التليفون عطلان، آه، التليفون بايظ، ايوه انا اسفه في الكلمه، يعني عطلان، مش عارفه، حتى انا حتى مش عارفه اصور عليه، مش عارفه مضلم. بعمل كذا حاجه دي، راح مضلم على طول وبايظ، واجي اكمل الفيديو ما اعرفش اكمله. طب قولوا لي بقى اعمل ايه؟